نتحدث هنا عن عبدة الشيطان وكيف نشأت عبادتهم، وما هو الشيطان بليال الذي تم ذكره في كتبهم، ومن هو مؤسس تلك الديانة، وما هي طقوس عبادتهم الشيطانية، والكثير من الأمور التي نجهلها عنهم سنذكرها لكم. تابعوا القصة حتى النهاية وستتعرفون على الكثير من أخبارهم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. الشيطان بليال أو بلعال تم ذكره في الكتاب الثالث للإنجيل الشيطاني، والذي تم نشره في عام 1969 من الميلاد على يد أنتون ليفي من أصل يهودي أمريكي الجنسية، وهو كتاب يعتبر مرجعا لأصحاب ديانة عبدة الشيطان، مكون من 300 صفحة، ويبدأ بعبارة God died، أي أن الله مات، ويحتوي على وصايا الشيطان العشر وكذلك الرموز التسعة، وجميعها تحض على اتباع الشيطان وتقديسه وعبادته وإنكار وجود إله أو حياة بعد الموت. وهو من أوائل المؤسسين لفرقة عبدة الشيطان، ومؤسس أول كنيسة للشيطان في العالم في مدينة سان فرانسيسكو سنة 1966 لتمجيد الشيطان والاستمتاع بكل ما حرمته الأديان والسحر والسحرة، ويعتبر نفسه أنه حيوان يلبي غرائزه، والتي يدعي بأن البشر يرغبون بفعلها لكنهم لا يظهرونها، وكأن الله لم يخلق لنا دينا لتنظيم حياتنا وسعادتنا وطرقا شرعية للاستمتاع بغرائزنا كبشر، فنحمد الله على نعمة الإسلام. وقد أظهر لي في الشيطان كرمز للقيم الأرضية، ويدعي بأن الشيطان مظلوم، وهو ينكر جميع الأديان، ويدعي أن لا دليل لوجود الله تبارك وتعالى، بينما هناك الكثير من الأدلة على وجود الشيطان. كان أنتوني يطمح في إحياء ما جاء به فرسان المعبد في القدس في عصر الحروب الصليبية من عبادة وطقوس للشيطان. يعتبر أنتوني ليفي هو خليفة أليستر كراولي، المؤسس الأول لهذا المعتقد الفاسد، الذي أسس دين ثيلميا في عام 1904 من الميلاد في كتابه القانون. وكلمة ثيلميا كلمة يونانية تعني مشيئة أو نية، وهي فلسفة تعني افعل ما تشاء. كان أليستر كراولي ساحرا وشاعرا ورساما وروائيا ومتسلقا للجبال، وقد ادعى أنه عندما كان في زيارة لمصر أنه اتصل بكائن خارق يدعى إيواس، وقدم له كتاب القانون، وهو كتاب مكون من 3 فصول استغرق كل فصل منه ساعة واحدة لكتابته. كلمة بليال أو بلعال تعني بدون سيد، ويعتبرونه أحد أمراء جهنم، وهو ملك الهلاك والدمار لديهم، ويكتفون به، فهم لا يعترفون بوجود إله أو رسل، ويعتقدون بأن الشيطان هو من يصنع التغيير في هذا العالم، ويريدون أن يعيشوا لتلبية كل رغباتهم الشيطانية قبل الممات، ولا يعترفون بوجود حياة بعد الموت أو جنة أو نار. تختلف طقوس عبادتهم التي يستحضرون فيها الجن، ويستخدمون العظام البشرية والخمور والدماء والرقص، وتصل طقوسهم الوحشية إلى قتل الأطفال المشردين وتقديمهم قربانا إلى الشيطان، ويشبعون غرائزهم متى ما شاءوا أو أرادوا ومع أي شخص يريدون. ورغم أن الإنجيل الأسود الخاص بعبدة الشيطان يدعو للقتل والعدوانية تجاه المجتمع والبشر، اقتل من ترغب بقتله وافعل ما تشاء واكره جارك، والكثير من الشرور الموجودة بذلك الإنجيل، غير أننا نجد اعترافا من بعض الدول الغربية بتلك الفئة في المجتمع دون توجيه أي اتهام لهم أو الإنكار عليهم. ولا زال هناك الكثير عنهم وعن طقوسهم وعبادتهم، وأرجو أن تكونوا قد استفدتم ولو قليلا من هذه المعلومات، وإذا كانت هناك أي معلومات لم نذكرها فأرجو كتابتها في التعليقات ليستفيد الجميع، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو، وشكرا لمشاهدتكم.